السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبليني. من خلال les commentaires تاعكم اللي ناكدوا لكم دائما نلقاو les commentaires تاعكم، الى نجم ما جاوبناكمش سمحوا لنا، mais نوعدكم نكونوا عند حسن ظنكم باذن الرحمن. Demandيتو لنا على chambre à coucher فيها deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes، نحن في خدمتكم. قبل ما نبداو الفيديو تاع اليوم، عفوا احبائنا، فضلا منكم نسالنا اشتركونا بالقناه. حنا متواجدين بالقليعه، ولاية تيبازا، بالضبط امام المدرسة الوطنية للضرائب. رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58. عشاق la couleur blanche، motif doré، deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes، هذا هو جديد مبنيني اليوم. غرفة نوم بسم الله ما شاء الله مصنوعة من الخشب الأحمر، منتوج محلي كما كل منتوجات مبنيني. فيها deux portes ouvrantes، يعني الباب الأيمن والباب الأيسر c'est des portes ouvrantes، والبيبان تاع الوسط c'est des portes coulissantes. La chambre هذه الخزانة تاعها، les dimensions تاعها، المقاييس من الجهة اليسرى إلى الجهة اليمنى فيها 2 متر 80. نأكد على النقطة هذه أحبائنا، l'armoire 2 متر 80 les dimensions تاعها. لازم تقيس أخي ولا أختي قبل ما تشري chambre à coucher تاعك. Bien sûr، la chambre à coucher فيها deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes، فيها un sculptage في الجانب العلوي وفيها لمسات بال doré. باش ندير لكم un zoom تاعها. L'intérieur، التقسيم الداخلي، الجهة اليسرى والجهة اليمنى وين كاين les portes، ما يسمى bombées او ما يسمى galbées، 3 étagères في كل جهه، 3 زائد 3 6 les étagères. وسط الخزانة اللي فيها وسط يمين ووسط يسار، لكم بالوسط يسار étagère، une penderie، étagère ودرج داخلي بال glissière، tiroir encastré. اما وسط يمين فيها ثلاثة les étagères. تلاحظوا احبائنا باللي l'armoire فيها les étagères 3 و3 6 9، فيها 11 étagères، deux، un tiroir encastré وتقسيم داخلي. نعاودو نغلقوا لكم الخزانة باش تشوفوها en gros plan. الخزانة تاع le nouveau modèle تاعنا في ال galbé في اللون الابيض. نروحوا لكم un zoom من فضلك اخي. البيبان تاع الخزانة اللي قلنا لكم بيبان اس، بيبان galbé عفوا، باش يشوف الزبون الكريم. Voilà les portes، جايين des portes galbées، soit la porte gauche soit la porte droite. Même الجانب العلوي، le haut تاعها جاي هنايا، وعندكم لمسات في le doré في ال côté تاعها في ال séparation. Spécialement البيبان تاع الوسط فيهم هذا le patinage افقي وعمودي في ال blanc، يتوسطوا motif ال doré، وهذا le doré فيه l'incision تاع الزجاج يتبع le même motif. جايب علوي عندكم هنا un sculptage في la couleur blanche ولمسات جد بسيطة في la couleur dorée. ان شاء الله يكون وفينا وفي الوصف تاع الخزانة تاع le nouveau modèle تاعنا، ولا بقاو اوفياء لنا، le prix تاعها يكون في متناول الجميع باذن الرحمن. السعر تاع le modèle، المقاييس تاعو 1.60 par 1.90. لازم احبائنا تحفظوا معنا باذن الله انه جميع غرف النوم مبنيني بدون استثناء فيهم le sommier coffre، التقسيم داخلي عن طريق sommier coffré، le pouf تاع la coiffeuse. La table de nuit تاع le modèle، بلا ما ننساو احبائنا ندير لكم un zoom la tête de lit اللي فيها capitonnage بال gris مفصل على شكل مثلثات. Même la tête de lit تاعها، le même motif اللي كاين في الخزانة تلقاوه في la tête de lit. La table de nuit تاع le modèle فيها 50 سنتيم، لمسه بال doré. عندكم ال porte تاعها porte galbée كيما البيبان تاع la chambre، وعندكم deux étagères في l'intérieur تاعها، وهنا عندكم le découpage تاع الزجاج في البرونز يتبع le découpage تاع le bois. القطعة الاخيرة من غرفة النوم الجديد galbé اليوم bien sûr هي طاولة الزينه، la coiffeuse، même le pouf اللي اخترناه لكم، اخترنا لكم البوف في اللون الرمادي يتبع la tête de lit. يكون عندكم trois couleurs في la chambre à coucher تاعكم، اللون الابيض 90%، ال doré 5% والرمادي 5%، تخرج لكم la chambre ان شاء الله شابه. المرآة تاع la coiffeuse فيها le même motif اللي تلقاوه في la tête de lit plus l'armoire plus la coiffeuse. عندكم قاعدة زجاجيه بالبرونز ولا الجانب السفلي تاع la coiffeuse. يمينها عندكم porte galbée، يسارها porte galbée، فيهم des étagères من الداخل، وفي le milieu عندكم trois tiroirs، les trois tiroirs بال glissière avec un motif باللون الذهبي. احبائنا متابعينا الكرام، نشكركم على جميع التعليقات تاعكم، les j'aime تاعكم، même الانتقادات تاعكم، يعطيكم الصحة. هذا كان جديد مبني اليوم، ان شاء الله موعدنا فيديو اخر. قبل الفيديو، السعر الحاجة المهمه، غرفة النوم هذه دير 14 مليون و500 مع النقل والتركيب، sommier coffre وال pouf تاع la coiffeuse. احتراماتنا، سلام.